السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شكرا للزميل عبد العزيز النصر. لما يتغنى جمهور الانفيلد رود والنيفر ووك ألون لحمك يقشعر. جمهور ليفربول هنا في انفيلد رود يستضيف اولى قمم الموسم. نعم، كان هناك سيتي ارسنال، كان هناك الديربي العاصمي تشيلسي ارسنال، ولكن ارسنال ليس ارسنال. لذلك هي اولى قمم الموسم، او خليني نوضح اكثر. هندرسون، صلاح، ماني، فيرمينو، الديناميت، الهلوك اوروبا. 6 نجوم. الكرة تمشي لصلاح، الاحمر من جوال ماتيب، كرة من جوال بعد القرعة. علينا صلابة دفاع فريق توخيل. كيف ستكون المردودية؟ التسديدة والهدف الأول يضيع. الحمراء برجالها. تمشي كرة في الانطلاق. ليفربول برشا إصرار، يظهر الفاعل على المحلي يا ليفربول. التقدم هافرتز وفي خطأ بصافرة القاضي إليوت. او تايلور انتوني. بدايات ماتش الصدارة. تشيلسي من اخطر الفرق الان في اوروبا باستقدام ايضا روميلو الدبابة لوكاكو. اعتقد انه تشيلسي معني كثير العام اللي فات. 1-0 لتشيلسي. هنا تقدم للبلوز، خطيرة، فرصة وكرة في الركنية. 8 دقائق ما تحكي اولاد بمعنى القرب، بمعنى المحبة، بمعنى الاحترام. ينطلق الهجوم عن طريقي، خطيرة جدا. جوردان، مش ممكن يا جوردان. كرة بالملي من ارنولد والقائد اندرسون. اهدر كرة التفوق. اسبيليكويتا، كرة من القيصر سيزار، وسع الكرة والدفاع. الليفر المحلي امام تشيلسي الضيف. الكرة 3 مرات. تمشي الكرة، الانطلاقة كلا برشا ستتحدى الجميع وقادر على ضرب. تصحيح برشا تشيلسي هذا العام سيكون نار. يمشي روميلو لاسيكو، وما يمكن ان يوظفه هجوميا مع تيمو فيرنر. الحقيقه ترجع الكره لجوردان. جوردان، صلاح يخرج. جاهم الدبابه، جاء الدبابه. روميلو، لوكاكو، العرضيه. رونالدو. حظوظ مانشستر في الدوري تكبر. نعرف روح كريستيانو. هنا روح صلاح والكره في كورنر. لا، بطل الشامبيونز والسوبر ما خلى شيء، هز كل شيء. ترجع يسحب الدفاع، يطلع فيرجيل ويضرب فيرجيل. فماش فترات حذرة، ما فماش جس نبض بالراس. ترجع هاجم ليفربول في معقل يانفيلد. يمشي الونسو وخرج. 1-2، 3 يمين 3 يسار. يلعب الكرة في العمق ومدربين المان وعهد العولمة وكانوا بوسمان. والهدف الأول لنادي تشيلسي. 1-0 لبلوز. ماونت بالراس، ماونت يفتح بوابة التسجيل. ماذا قلت لكم؟ او هافرتز حط الكرة لفيرمينو، خطيرة، وكرة للتعادل من ساديو ماني. ادوارد وساديو. الترنجة اليوم اعداء، وحده يحارب فيهم، وحده من 5. يدخل يتعثر، يرجع ياخذ كرة باصرار. فرصة الثاني خطيرة. روميلو اليمين الان، وصلت الكرة، عودها له مرة اخرى مع روميلو، خطيرة. هافرتز الكرة تمشي مرة اخرى، يمشي بالكرة. اليوت حلوة ولكن الدفاع ملعوبة حلوة لساديو، وكرة بعيدة. كرة ترجع ركنية. شوط يا جوردان، يوزع كرة بعيدة يا جوردان. الكرة تمشي مرة أخرى، هذه اختيرة، هذا ده جول. كرة ترجع، اضرب ماونت، خطيرة ماونت. يلعب الكرة روميلو لوكاكو. صعبة هي الكرة، صعبة هي المباراة، صعبة هي جدا. ترجع الكرة خطيرة، صلاح يخلص. هذه اختيرة. كانتي شوت كرة ولكن يحل الثغرة. يلعب كراس ممتاز للحارس ادوارد مندي. الدب جاهم الدب ويهرب الهربة والثاني. يا ماونت. يا ماونت. هافرتز يستنى. ملا غول جبتوه يا تشيلسي، ملا وحش. ماني، كرة صلاح. الكسندر بعيدة والافضل. الان كرة خطيرة. صلاح عرضية، يضرب اليوت. وين الضربة؟ وين يا اليوت؟ صفر التعادل. جول. لا
لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا قالت لا لا قالت لا يا ليفربول يا ليفربول. أي كوح يمشي صلاح